يا معشر المسلمين، إن الروم قد خرجوا بجموعهم ومعهم الغساسنة، عدد لا يحصى ولم نرى مثله قبلا. فلنكتب لرسول الله نخبره بأعدادهم، فإما أن يرسل لنا مددا وإما أن يأمرنا فنمضي في سبيل الله. يا قوم، والله إن التي تكرهون لهي التي خرجتم تطلبون، إنها الشهادة في سبيل الله، وما نقاتل الناس بعدد ولا قوة ولا كثرة، ما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به. فانطلقوا، فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. والله صدق ابن رواحة، تشجعوا يا أبطال الإسلام فإما نصر أو شهادة. وهكذا تحرك جيش المسلمين نحو مؤتة.